لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. My name is Subeli. I read class 3. My school name is International Grand Star School. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.